طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، أهلا بكم أخواتي، يا رب تكونوا بخير وأحسن حال. اليوم هنكمل معاكم سورة المطففين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. إن حرف غنة مشدد يعني ساكن ومتحرك. الذين الذال من حروف اللسوية. في قلقلة عند الجيم. أجرموا كانوا من الذين الذال هنا برضو من حروف اللسوية. آمنوا الهمزة على السطر يعني اسمه مد بدل، الهمزة جت قبل حرف المد فسمي مد بدل، يمد مقدار حركتين، مد يعني زي الطبيعي، مد الطبيعي. يض الضاد من عند مخرج الأضراس مفخم يض، ونعلق لساننا لأنه هو ساكن فهيحصل فيه قلقلة. يض لا، هي مش من حروف القلقلة فهنقولها يضحكون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا الذال من الحروف اللسوية. مروا الراء هنا مشددة ومفخمة يعني ساكن متحرك. بهم يبقى الياء والتاء مرقق وبعدها الغين مفخم. يتغامزون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا الذال من الحروف اللثوية. وإذا هنا في إيه غنة، طبعا إحنا شارحين الكلام ده في الحلقات السابقة اللي هي حلقات شرح أحكام التجويد. الغنة هنا غنة إخفاء، بس الإخفاء الغنة هنا مفخمة. ليه؟ لأن الحرف اللي بعده مفخم القاف، فهنقولها إزاي؟ وإذا يبقى أنا وبقول الحرف بغنه بتجه للحرف القاف بس ما بروحلهوش بلساني، لا أنا رايحة ليه بس وبإيه وبتفخيم مفخم الغنة. وإذا انقلبوا في هنا مد لأن في بعدها همزة. المد هنا مد منفصل. ليه؟ لأن حرف المد انفصل عن الهمزة. الحرف المد في كلمة والهمزة في كلمة أخرى، ويمد 4 حركات. بعدها على طول برضو في مد، يعني الآية 31 هتلاقوا فيها مد كتير، نخلي بالنا. برضو إلى مد منفصل. أهليهم هنا في ميم الجمع مضمومة. أهليهم هنا في غنة إخفاء ومفخمة. أهليهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وإذا الذال هنا من الحروف اللثوية. رأوهم قالوا القاف مفخمة واللام مرققة وبعدها في مد. المد هنا مد منفصل لأن حرف المد انفصل عن الهمزة فسمي مد منفصل يمد 4 حركات. قالوا إن حرف مشدد عند النون. إن
لا. في هنا مدين في نفس الكلمة، فيها 2 مد، والاتنين مد متصل، ده مد متصل وده مد متصل. ليه؟ لأن حرف المد أتى في نفس الكلمة مع الهمزة فسمي مد متصل يمد 4 حركات. نفس الشيء هنا كمان، لكن هنا بقى بيختلف. هنا حرف المد وبعديها المشدد، نخلي بالنا هنا حرف المد وبعديها الهمزة، لكن هنا في ايه؟ حرف المد وبعديها المشدد، فهيمد 6 حركات. ده بيختلف وسمي مد لازم. ليه؟ لأنه لزوم مده 6 حركات. يبقى احنا عرفنا لما بيجي المد وبعديها المشدد هيمد 6 حركات، بيختلف عن المد العادي. يبقى نقولها ازاي؟ وبعدين نخلي بالنا في بعديها مشدد، يعني بعد ما نمد 6 لازم نقف عن هنا شوية نبين ان اللام دي 2 ساكن ومتحرك. لا ضالون. يبقى احنا وقفنا على اللام شوية بعد ما مدينا 6، وبعدين انها مد اللي هي مد لازم 6 حركات. عليهم حافظين. هنا في مد برضو، وما أرسلوا. يبقى مد ايه؟ زي ما شرحنا قبل كده، مد منفصل، لأن حرف المد انفصل عن الهمزة. عليهم هنا في ألف صغيرة، مد طبيعي مقدار حركتين، حافظين. فاليوم وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. فاليوم الذين إذا من حروف اللسوية، آمنوا مد بدل، آمنوا في ناس بتقولها ازاي؟ منك. يبقى أنا لغيت هنا اللام كأني بقولها لام شمسية، لا، لأن اللام القمرية احنا قلناهم في حروفه مجموعة في كلمة ابغي حجك وخف عقيمة. يبقى حجك في كاف، يبقى نقولها تنطق، اللام القمرية تنطق لكن الشمسية لا تنطق، لكن باقي الحروف كلها يبقى ايه؟ لام شمسية. والضاد هنا ايه؟ مفخمة ومن عند الأضراس، مخرج الأضراس. يضحكون. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. على الأرائك ينظرون. هنا في ايه؟ هنا في مد على الأرائك، يبقى في مد ايه؟ متصل. ليه سمي مد متصل؟ لأن الحرف المد والهمزة الاتنين في كلمة واحدة، فسمي مد متصل يمد 4 حركات. نون ساكنة وبعدين حرف الظاء، والظاء دي من حروف الإخفاء، يبقى غنة إخفاء، وغنة إخفاء مفخمة. منقولش ينظرون، لا، يبقى أنا بقول الياء رايحة للحرف الظاء، وأنا بغن رايحة له، بس مش هحط لساني عليه، لا، بس متجهة للحرف وبغنه بغنة مفخمة. ينظرون. على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. هل ثوب الثاء من حروف اللثوية، الكفار الفاء هنا مشددة، ما كانوا في همس يفعلون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. صدق الله العظيم. شفاعة القرآن سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا